اكلي اكلي، صحة وعافيه عمري. لا صار نسوي لها وحده جديدة. يلا يلا. لا لا لازم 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 لازم، ما يصير. يلا. هاي شنو؟ عافية. هاي شنو شكلتي انت؟ ما تقولي شكلتي. ما اقدر بنات بعد، ما اقدر، الله يخليكم. لا كافي. ماكو ما اقدر، ماكو ما اقدر. تروح لك فدوه اللي ببالي. اي والله اكلي حبيبتي، دكلي دكلي، هو احنا عندنا غيرك، عندنا اغلى من عندك يا حبيبه قلبي، مثل هذيك الصفرة السماوية ترجف من تشوفنا، ترجف. مي بعد شايفه، بعد شايفه. فتحي خل اكمل لك، خل اكمل لك. مي يابا يابا ذاك اليوم ايش سوت؟ رجفت منك رجف هيجي وتقرط من الخيار، طبعا مو السم جوه دا ياكل هيجي، دا يحرق تيزاب، تقرط من الخيار وتباوع هيجي وتباوع هيجي، وعد هي شنو؟ عد هي تلضم بالابره رفيعة تمشي هيجي وتباوع هيجي، يعني ما تنطاق ما تنطاق ما تنطاق. ما اقدر بعد، لازم اسم الله اسم الله اسم الله اسم الله. فدوه فدوه فدوه، ما شاء الله ما شاء الله. شفتي شلون خصر اشتعلوا اهل اهلك اهل قده. ام دايه ام دايه ساعة تحطها بخصرها. جعاني شلون هيجي، شلون هذا الجسم هيجي؟ كتلتني كتلتني، اختنقت اختنقت. الرجال قاعد بالبيت، شوفي رشاقتها وشوفي جسمها وصير مثلها وصير برفعها وسوي ريجيم وسوي، وليش اكلتي وليش اكلتي وليش زقتي؟ ما ادري اني وجعاني هم بالراحة وبالجيه، شفتي جسمها تصيري مثلها. لا وجعيني حتى بالحلم قامت تجيني. خلينا نوكلها ان شاء الله تصير بعرض الفيل. طبعا هسه انت عبالك حلويات وكيك وما ادري شنو، نشوف هسه من راح نروح للبيت شلون محاضرة جدر الدولمه اللي ثرم ايد هيك هيك خلطتها ويا التمن وحش، صار لي يومين احفر وحشي واحفر وحشي واحفر وحشي. دول ايدك بعد الطبخ لا يعلى علي. ان شاء الله يا رب تكمل هاي الطبخة، وعاد انت سوي الدولمه دهينه، حطي لي دهينه تلمع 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 هيك، والقوزي هيك مشقر مشقر من الدهن. شو الفرن دي كافي، مو انا جعت من يمي، دي كافي.